يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم، لا تأمنن عدوا ولو دنا للمنية، فحية السم تدعى في حالة الموت حية. الصفويون الفرس وأذيالهم من الحوثية والنصيرية وحزب اللات وأبي رغال وابن أبي وابن ملجم أعداء الأمة أو أدوات الأعداء، إنهم أهل الشقاق بل وأنصار النفاق، وحمير بيد الأعداء تساق، ومطايا لجميع الغادرين، وقناطر كلما أطرق حادينا عليها يعبرون، وقباقب حسب المقياس دوما يلبسون. خونة لم يسجل لهم موقف في نصرة الإسلام وأهله، بالأمس يتحالفون مع التتار واليهود والصليبيين، واليوم مع كل مخرب وعدو للدين. ففي الشام والعراق واليمن بهمجية يفجرون ويذبحون ويحرقون ويهددون ويهجرون، يهدمون المساجد والدور ويقتلون العلماء والرموز، وبالموت لأمريكا يجعجعون وما هم إلا بغالها، يسيرون في ركابها وينفذون مخططاتها. سقط القناع وانكشف المستور، وبانت الحقيقة والصبح ما فيه لعين ريبة. استبان سبيل المجرمين وعلى الأمة أن تحذره، وظهر مكرهم وكيدهم، وعليها بالحزم والحسم أن تبطله، مستعينة بالله إن الله سيبطله، مدركة حقيقة من صلب عقيدتها إن كيد الشيطان كان ضعيفا. أظهر الذئب غدره فأعدوا له العصا، عصر التغاضي أدبرا، صار القطار نافثا دخانه وصفرا، والثور إن جن فلا دوا سوى أن ينحرا، تبا له من لم يعش ولم يمت غضنفرا.